كيف ما فرق اخرى، وكيف ما فرق اخرى خدمات. شكرا. مرحبا. تكلمت على الذراع الاعلامي. شوف، حنايا ما عندنا ذراع اعلامي واضح. حنا اليوم كنشتغلوا بالجانب المؤسساتي والجانب الربحي. نقدر نقول لك اليوم حنا في الندوة الصحفية باننا يعني في اللمسات الاخيره. انا كنت كندير حتى قبل، حتى من خدمت مع حالات، حتى من كنتصور راسي شنو رئيس، شنو غنديرو. واجدين كلشي. حنا اليوم يعني في اللمسات، ماشي في اللمسات، حنا بدينا اننا غادي يكون عندنا بعض الامورات، يعني تكون هاد الامور اللي بغينا نقول، يعني الامور مع واحد المنبر اعلامي على انه غيشري الصورة ديال النادي، يخلصنا عليها. نعطيو الراجل، نعطيو الراجل، الراجل غادي يخلصنا بالفلوس، ماشي يعطينا ونعطيو. شوف، نعطيو الصورة ديالنا ويعطينا الصورة ديالنا. غادي نتخلصوا بعدا كاش واحد المبلغ اللي هو fixe، هو مهم جدا، داخل في هاد 20 مليون درهم اللي كنتكلموا. في الاسبوع الجاي ولا من دابا 15 يوم غادي نديروا الاعلان رسمي وتعرفوا شكون هو المنبر اللي بدينا معاه، ويكون عنده هو اللي كيناقش كل ديال النادي، وعنده الحق، وهذا كنظن له الحق. ما عندوش حق دابا. تكلمت على الذراع الاعلامي. حنا شوف، حنا كنحترموا جميع المنابر، ولكن حنا اللي ما احترمناش على دورنا، دوري انا اش غندير؟ هذا انا ماشي هما، هذا انا الواحد انا. حنا اللي ما احترمناش، حنا ما بغيناش نخرجوا في المواجهه، وما باغيش نخرجوا في المواجهه، ولكن اخلاقيات المهنة كتفرض على ان كل صحفي او كل منبر اعلامي انه يحترم نادي الرجاء الرياضي بما فيها المؤسسات ديالها. كتكلم على رئيس، كتكلم على مكتب مديري، كتكلم على حتى شي حاجة. اذا كاين حاجة سميتها انك كدير النقد، النقد بالله، مسالة سميتها التحليل، ولكن بدون على اننا تكون واحد الحملة ممنهجه ضد الرجاء والمكتب المديري تشوش علينا. مثال، مثلا راديو مارس، حنا نبداو معاهم، يا غيتقادوا معنا يا حتى حنا نعرفو اش غنديرو. وانا سميتهم بالاسم وانا اللي عارف اش غندير. اذا اليوم انا كنقول من هنا، من الندوة الصحفيه، الحبس داكشي اللي كان قبل راه ما بقاش. الاحترام ثم الاحترام ثم الاحترام. خدا مع 98، مع 12، خدا مع 93، مع 6. حنا ماشي antibiotique، دواء تبقى تتبع على مصلحة السالي، ولكن الله يخليكم الاحترام خص يكون للنادي الرجاء الرياضي والناس ديالو. حنا الناس هادو غيبداو خدامين مكتب، ولكن حنا غنقابلو هادشي وما تخلوناش نقابلو هادشي. خلونا نقابلو الفرقه، خلونا نقابلو النادي، خلونا نقابلو واحد النادي اللي هو عنده مرجعية تاريخية ونادي الالقاب. الى الكره الوطنية اليوم بغيتوها تكون مزيانه، خاص الرجاء، الوداد، الجيش يكونوا مزيانين، بالاضافة لانديه اخرى. سمحوا لي، U17 اليوم لاباس، لاعب واحد الرجاء شيء، يعني حنا كرجاويين يعني ما يعجبناش الحال. بالتالي اليوم خصنا نخدموا ونشتغلوا على هذه المسائل، وهذه المسالة ديال l'image خصنا نخدموا عليها، ولكن هذا تعاونكم نتوما. انا قلت لكم حنا نظرية المؤامرة ما بغيناش نخدموا فيها، النظرية على اننا الفشل ديالنا نعطيو الناس اخرين هما يجيكم. ولكن اسمح لي، نجيب صحافي بلاطو القناة نهار كله هو كيصدق في الرجاء وكذا، هذا شيء غير مقبول. انا كنهضر على راديو مارس، ما كنهضرش على شي حاجة اخرى. هذا هو الوحيد اللي عندي معاهم دابا الحساب. من بعد اخرين حنا العكس، عندنا حتى شي مشكل. انا هضرت على هاد الناس لانه من دابا بداو عندنا حكم مسبق، وانا قلت لك انا بعدا ماشي غيضيعوا على الوقت، غيضيعوا عليا واحد الجهد كان خصني نعطيه للراجل، وانا ما باغيش هادشي. كنتمنى على ان السي الخليفي والسي لينو باكو يداركوا هذا الوضع بعد 27، لان مورا 27 غادي يولي كلام اخر.